هيدي انا بدي اقيس على اللي عملناه قبل. عادي كل واحد بدي احكيها، لا بدي اقيس على اللي عملناه قبل. عادي safe بمحلك. وقت تكون غنية هالقد سهلة وهالقد هيك سلسة وخفيفة وما فيها ما فيها تقل، ما فيها مرجلة، اللي بيغني بيكون عنده مساحة يقدر يلعب فيها، يعني بيكون عنده شيء يقوله. عملت شغلة حلوة قلت شيء حلو، بس انه يعني بس انه مش هيدي، يعني مش اللي انا متوقع اشوف شيء حلو منه. انا عم نبش على شيء فيكي هيدي، بطلت عم بسمع جمالية صوتك موجودة، هي تحصيل حاصل، بطلت عم بتطلع ال tempo، بعد عم توقع بال tempo بعدك، ما بعرف هذا حماس هو خوف. في كثير محلات ركضتي على ال tempo هيدي. انت هدول défauts يمكن عند غيرك، بس عندك ما لازم يكون défauts. هذا انا بس كنت خايفة، مش عارفه ليه اكثر من لازم. الخوف يعني رح يضل ساكن. لا مش عارفه ليه المرة دي، بس فعلا كان عندي خوف اكثر من لازم امبارح. بس هيدي مش مسموح. انا قلت لك بدي بلش يصير هيك ثقيل، بدي شيء جديد. يعني هن ذاتهم بنحكيهم صاروا مملين لإلكم ولإلي ولكل واحد. يعني بس هي اغنية بس هن un deux trois بالحياة، يعني معروفين شو هن. لا المغنى ثلاث قصص اساسية، tempo، احساس، وبدون نشاز. يعني قد ما فينا نجرب نبعد عن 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 التنشيز. احساسك موجود، خامة صوتك موجودة من عند ربنا، ما لك فيها هيدي، الله يعطيك اياها، ما تربحينا جميلة فيها. بنحبك، شكلك حلو، مهضومة، وجهك حلو، قريبه من القلب، بس بدي شيء زيادة ما لقيته بهال performance. الغنية هيني كان فيك جمال صغار، فيك تعملي بدك اياه فيها، كنت كان فيك تحطي احساسك فيها اكثر، ما لقيته. ان شاء الله يبقى كثير ضايقت. بعطيك شغله example، Lady Gaga، توحد يفوت على بهالمعمعه الفنية الكبيرة موجود بالعالم. بس لاعطيكم example صغير كيف برا بنبشوا يكون كل فنان عنده شيء بيشبهه، لا تقول انه هيدي Lady Gaga، طب بدها تكون outstanding بال performance تبعها، بده يكون بالغنيه، بده يكون يمكن daring، نص يكون بنقز، يمكن لبسها يكون ينقز، يمكن look تبع، بس في شيء trademark، يعني في شيء علامة مميز، يعني مميزة، علامة مميزة، علامة بتنقز. لانه هالمعمعه من مادونا ونزول، عم نحكي مادونا العالمية ونزول، مش بمكان، عم نحكي بال pop music، بالموسيقى تبعنا، مش عم نحكي بال rock وبال alternative، عم نحكي بالموسيقى ال pop، ال commercial، ال hip hop وكذا، كل الموسيقى نتعاطاها نحن. يعني هيدا الموسيقى هي اذا واحد ما عنده شيء جديد to point finger، يعني احط اصبع اقول هيدي Lady Gaga وهيدي مثلا Taylor Swift، او انه يعني كل هدول عم بيطلعوا، هي مادونا او هيدي ريهانا او هيدا بيونسي، هيدي بيونسي او X، لازم كل واحد يكون عنده شيء.